المريوث أو كما تعرف بالأمازيغية الثامريوث، وهي عشبة تنتمي إلى عائلة اللامياسي الشافويات أو النعناعيات. اسمها العلمي ماغوبيوم فيلغار، تعرف أيضا باسم الفاسيون، وهي عشبة جبلية تنمو في مناطق الجزائر، وتعرف بطعمها المر وفوائدها الطبية الكثيرة. تستخدم في الطب التقليدي كعلاج للسعال، كذلك علاج الربولاسم. فيها زيوت طيارة ومواد مضادة للالتهاب، تساعد على توسيع القصبات الهوائية، تنقي الرئة من البلغم الجليغ. تشرب كمغلى أوراق تغلى أوراق المريوث لمدة 10 دقائق، وتشرب دافئة مرتين في اليوم. تساعد على الهضم، تنظف المعدة، تفتح الشهية، تدعم جهاز المناعة بفضل المواد الفعالة الموجودة فيها، وهي تحتوي على مركبات مرة لبرانسيب أميغ، وكذلك تحتوي على الفلافونويد وهي مضادة الأكسدة، تحتوي على زيوت طيارة للزيوت إسانسيال مطهرة، كما تحتوي على المركب الأساسي للبرانسيب أكتيف المميز لهذه العشبة، وهو مركب الماغوبين، وهو الموسع للشعب الهوائية ومضاد للتشنجات. هل جربت هذه العشبة، عشبة المريوث؟ خلونا في التعليقات وانشر الفيديو لتعم الفائدة.